بتعمل ايه؟ انا لا، في حاجه صغيره ورايا مش عارفه. بيبي ده مروان. البيبي ده مروان. ايه ده محشي. نفسي محشي قوي يا راجل، اي خدمه. محشي مروان فين ورقة البرلمان كاتب فين؟ اسكت والله ابدا. ده كل فيتامين ده كل البالون. لا مش عايزه اكلها. مالك مالك، معرفش نعمل منبور، فاجئته. مالك نعم تعالى. حاضر. ايه ده منبار؟ خد خد. منبار؟ اها انت بتدلعينا. دلعت. الحلة التانية دي بقى انتوا ولا عينة؟ لا ما عملتش ورق عنب ليه؟ كده. امم مش عاجبه حاجه بس. والله العظيم تنزل في القلب مش في المعده. حاجه مهمه بقى مش كل الناس تعرفها. اللي يعرف ده ايه يقول لي. ولك صورة صار في ايدك اهو. ده ايه ده؟ اللي يعرف ده ايه يقول لي. ده ايه؟ ده ايه؟ ده محشي بصل. ابني ده محشي بصل. بيسموه ايه؟ ضلمه مش عارف، مش متاكده دولمة ومحشي بصل. مش متاكده قوي من المعلومه يعني، بس ايه. لا خد بقى الكبيره بقى. ده ايه؟ استنى. فلفل احمر. لا ما ينفعش يبقى طماطم يعني. طماطم. مش لايقه ان هي تكون طماطم. محشي طماطم صح؟ محشي طماطم. اها حكايه والله. احط واحده كمان كده بس عشان ايه. حطها هنا كده. انا بحطها هنا. والله ما هزعلك اهو. ماشي اهو هنا كده. حكايه. بتقول ايه؟ لا يشوف الفيديو ده يعجبه. يا سلام. ده رايك؟ ايوه. الصينيه دي ايه؟ الصينيه دي ايه؟ انا عايزه حد يقول لي بس الصينيه دي ايه؟ والله بجد ما تقول لي انت ده ايه رايك؟ تعالى دوق المحشي قول لي ايه رايك. حلو المحشي. حلو المحشي. حلو المحشي. حكايه. تعالوا نقرب تشوفوا. ايه رأيك تبقى لوحدي؟ ها ايه رايك يا عملوكه؟ حلو. عشان تعرف بس ان ايه بدلعك. بصوا محشي ده في محشي كرنب، بصلايه، محشي بصل، محشي طماطم، بصوا وممبار. في حاجات حلوه، كميه حاجات حلوه. بصوا الممبرايه المقرمشه. حكايه حكايه يعني حلو ده بجد. ايوه عجبني قوي. ده رايك؟ كل اللي دوقته ده عجبني. ماشي خلاص يلا ناكل. يلا. خد الصينيه دي بقى. هوب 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 هوب. يلا بينا.